السلام عليكم. وفيديو اليوم من دار المعيشة، وهذه شكلها بعد القلبة اللي درتها لها. أول ما نضت من النوم لقيت المكيف مسرب مية، معناها تبي تنظيفة جنينة، وفي نفس الوقت قلت خليني نخملوها، ريحتها فايحة وتدوم وقت طويل. أول حاجة قمت المخدات من كتر مخادي، قلت خيرني حاطة هذا كله، ما بالردة لازم ننقص منه. إن شاء الله جلستي متاع المعيشة رزينة وخامتها حلوة حلوة على الآخر. بعد ما كملت قيمة الجلسة كاملة، خديت الهوفر باش ندير بيها دورة على البساط، وفي نفس الوقت حتى على البركة، وجبت شوية مية حطيت فيها صابون من توري، وفي نفس الوقت حتى ملين، حكيت البساط على الجاف. بعدها خديت المطهر هذا متاع لميس 3 في 1، وريحته فايحة على الآخر، إصدار جديد متاعها جديات تحفة وإبداع، نظف في نفس الوقت مع الريحة الفايحة. بديت نحك بيه في الحيط زي ما نشوفوا جديات طول تتنظف المنطقة، وفي نفس الوقت مسحت بيها الرواشن. طول ما المية نظيفة عندي معناها بنكمل بيها كل شيء. فكيت المكيف ونظفت الفلتر، وكملت عقاب مسحي من باب وطاولات، نشفت ورديت الدار. أقول لكم إن الإصدار الجديد فصل أكثر من ريحة تانية، كلهم فايحات ويهبلوا. ورديت الستار والمخدات اللي بنحطهم، هيرة فرشة على جنب باش نسلت بها الفتول، حطيت له شيقة باش توشق علينا، أخدتش منا نفس ساعة الدار، وكانت هيك بنظافة هذه كلها. ويومكم جنين.